تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديدة وفكره جديده. وهي ماشي فكرة جديدة الصراحه، انا من النوع اللي متبعيني في انستغرام عارفين اني كنحماق على الميك اب، غير انا ما كنحاولش نلوح في اليوتيوب، ما عرفتش علاش. كنولف كنلوح في الانستغرام وفي تيك توك، ولكن في اليوتيوب ما عمري مازال درت يمكن فيديو واحد وفي الاخر مسحته، ما عرفتش علاش. الا كيعجبكم بحال هاد الفيديوهات قولوا لي نبقى نكثر لكم فيهم باش بانني ما نغيبش عليكم، يعني نكون كندير بزاف ديال الحوايج، حيت انا من النوع اللي ما نقدرش ندير حاجة وحده، ندير بزاف د الحوايج هما كلهم عزيزين عليا، ولكن انا من واحد الانسانة متنوعة، عزيز عليا الجديد، عزيز عليا حاجات جداد، عزيز عليا نجرب حوايج جداد. كي جيتكم بالجليبه المغربية يا اختي يا اختي، قولوا لي واش كاينه شي حاجة احسن من الجلابه المغربية يا اختي؟ ما شاء الله. كنت المهم غنشارك معاكم ميك اب، وفي نفس الوقت غنشارك معاكم كيفاش تردوا شعركم يكون فيه volume، يعني في الدار ما تحتاجوش انكم تمشيو للصالون. يعجبكم بحال هذا الفيديو ما تنساوش like و subscribe، ما تنساوش تتابعوني على الانستغرام وعلى تيك توك، علاش لا. ونقول لكم تبعوا الفيديو حتى الاخير. لحت اليوم سؤال في الانستغرام ديال شنو هي الحاجة اللي تخليك تبعد على انسان واخا يكون عزيز، وكانوا بزاف ديال الاجوبة، وقلت علاش لا اللي ما يعني بحال red flags، وقلت علاش لا اللي ما نديروش هكا في الفيديو. بنفس الوقت حنا كنهضروا وفي نفس الوقت كنقاد شعر وكنقاد معكم ميك اب. حاجة هي الشعر غنبداو بها. انا اصلا الله غاسله شعري ونشفتو غير شي شوية، نخلي هاد الخصلة بحال هادي هكا، وهذه اللي هنا حتى هي، وغنجمع هذاك اللور كامل هنايا. سخنتو déjà، سخنتو. هذا زوين شريتو من الشائن، عرفتي دغيا دغيا كيسخن، ها نتوما كتشوفوا دغيا كي اصلا ما سريع كي دغيا، كنخليه واحد دقيقة كنحيد. نتوما دقيقة، شوفي شوفي ناخذ اول جواب اللي هو الكذوب. اكيد الكذوب ماشي غير red flag، راه black flag، راه شي حاجة اللي ماشي normal. راه كاينين شي ناس عندهم مرض الكذوب، ما فهمتش انايا كثرت الكذوبات. شتي هاد النوع هذا يبعدوا منه، النوع اللي فيه الكذوب بزاف ما عمره ما يداوى منه، حتى هو راه بليه حياته كاملة كذبه. اكثر حاجة كنكرهها هو داك الانسان اللي مثلا كيكذب وكيشوف لك في عينك وكيكذب وانت عارفه الحقيقة وتيبقى يكذب، ويقدر يقول لك لا انا ما درتش. انت علاش كتهضري اصلا؟ انا لا ماشي انا، يلا حيدي لهم فمهم صافي. هما متيقين راسهم انهم ماشي هما. انسان كتشوفوه كيكذب بزاف هذا صافي، فهمتوني؟ black flag لا رجوع فيه. هاد الناس المريضة حيدوهم من حياتكم نهائيا. الانسان غير تشوفوا عليه شوية ديال الكذوب، شوية يعني بحال كتقولوا كذبه بيضاء، ما كاينش كذبه بيضاء، حيت غيبدا بكذبه بيضاء شوية ولاو يكذبوا عليكم نيت مزيان. هانتوما كتمشيو على هاد الطريقة هادي، شعركم كامل ولا راسي بحال ال parabole. قسموا شعركم على الخصل اللي باغيين، هذا نقسمها على 3. ندوزو للميك اب. انا قبيلة ملي دوشت درت skin care ديالي. دابا غندوزو غندير الكريم ديالي باش نرطب الوجه، يعني كريم مرطب للوجه. ديروا اي كريم مرطب نتوما عزيز عليكم. يعني اهم خطوة البنات في الميك اب ديالكم خاص يكون وجهكم مرطب مزيان ونقي. ثاني خطوة غندوز لل primer، يعني غنستعمل ديال ماك. ندوزو لثاني سؤال. قالت لك الكرامة ديالي فوق كل شيء. اكيد الكرامة ديال البنت هي كل شيء، تهبطوش كرامتكم لاي كان، اي شخص اي كان ولا يهبط لكم الكرامة ديالكم ما عندكم ما ديروا به. دابا ندوزو للحواجب وغنستعمل هذا القلم اللي من عند مايبيلين، كيجي هكا شعره شعره غزاله البنات. البنات كيجي غزال شعره شعره زوين بزاف. انا عمري شوية هنايا من برا، واعر واعر بزاف هاد القلم البنات، من احسن الاشياء اللي شريت في حياتي كاملة. نثبتوا الحواجب ديالنا ديال Make Me Brow من Essence. من احسن الحاجات اللي تقدروا تستعملوا الحواجب ديالكم البنات هو هذا ديال Essence، واعر واعر بزاف ورخيص. ندوزو للجواب الثاني. قالت لك يحكي في الامور ال sexual، هذه باينة فيها جزائرية، مرحبا بك. اش غنقول لك، هاد النوع هذا اللي بدا يخرج معاك في الكلام اللي ما هواش ديال ماشي ولاد الناس، bloque. حتى في الواقع bloque، خليهم واقفين بلاكه، سيري في حالك، حيت هذاك النوع ما عندكش اصلا لاش تحاوري معاه نهائيا. حيت اصلا كون كان هو انسان normal ما يهضرش معاك بداك الاسلوب. الناس اللي محترمه ما غتهضرش معاك باسلوب اللي هو ماشي هو اسلوب، فهمتوني البنات؟ مابقاش تخليو الناس تصر عليكم. مثلا راه كاينين شي وحدين راه كيبغيو يجربوكم، غير باش تعرفوا كاين واحد النوع غير كيبغي يجربك، كيشوف ال reaction ديالك، اللي كيشوف ال reaction انت عادي وهادي تما فهمي فهم. مابقاش تصروا عليكم البشر، صافي ما عجبكش بنادم صافي bloque، ما تفهمتيش مع بنادم bloque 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 bloque. bloque على الفيسبوك، bloque على الواتساب، bloque تليفونات، bloque انستجرام، bloque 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 عفر bloque bloque bloque. دابا غنقي حجباني بهذا ال concealer هذا ديال Fit Me ديال مايبيلين، من احسن ال concealer اللي خديتهم في حياتي، اللي مجربه، يعني كنت مجربه بزاف ديال ال concealer ولكن هذا احسن واحد ديال Fit Me. الفرشة هذه اللي كتكون بحال هكا هي باش غادي ندير، كنحط شوية هكا في يدي، شفتوا غادي ناخذ هاد الفرشة هذه ندير هكا وغادي نقي تحت الواجب بحال هكا. غادي كيجي البنات الحاجب خطير، كيجي نقي هاك. حتى هاد ال concealer زوين البنات، شتي كي كيبان خط نظيف بزاف. وداكشي اللي بقى نديرو من الفوق بحال هكا. ندوزو ال fond de teint، يعني foundation، غنستعمل هذا ديال لوريال. ثالث جواب كان هو الانسان اللي كيغير من النجاحات ديالك في اي مجال. هاد النوع هذا غنستعمل هاد الفرشة هادي. هاد النوع ديال الانسان هذا او هاد النوع ديال هاد الاشخاص هادو من الاحسن. شوفوا يا اختي، شوفوا هاد ال fond de teint غزال، شوفوا بحال فلتر كيخلي البشرة واعرة واعرة بزاف. كيبان لكمش في الكاميرا مزيان ولكن عرفتي في الواقع كنقول لكم فلتر. شوفوا الفرق، شوفوا الفرق، غزال غزال بزاف. المهم رجعوا السؤال، رجعوا الجواب. قلت لكم كاين هاد النوع ديال هاد الناس هادو اللي كيغيروا من اي حاجة، كاين واحد النوع اللي غير هي من الفرحة ديالك، يعني تكون انت انسان فرحان كيمرض. ناخذ beauty blender اللي اصلا فزقتها وغادي نبلاندي شوية باش يجي كلشي مبلاندي، ما يبقى حتى شي خطوط، يعني يبقاو لي خطوط هنايا في وجهي ولا شي حاجة. شو كي كيبين البشرة البنات غزال. هانتو كاع ما تقولوا حاطه شي حاجة، تقولوا بشرتي، وتا في الواقع يعني مازال نقولوا الكاميرا ما كتبينش كيف ما الواقع. انا كنشوف هكا دابا في المراية غزال. قلت لكم بحال هذا النوع ديال الاشخاص اللي اصلا ما يفرحوش لكم بالنجاحات ديالكم واللي كيحسوا بالغيره من جهتكم، ما عندكم ما ديروا بهم. راه خصكم تعرفوا الاشخاص اللي كتقربوهم لحياتكم، الاشخاص اللي يفرحوا لكم، اللي يساعدوكم، اللي يسبورتيكم، ماشي انهم يحسوا بالغيره من جهتكم، فهمتوني؟ حيت اكثرية ديال الناس كيكونوا صحاب ملي واحد كيسهل عليه الله، واحد كتجي الغيرة من صاحبو. صاحبي بالعكس، صاحبي يكون بحال خويا، اش بالعكس نفرح ليه، وصل لواحد المكانة نفرح ليه، مشى من هاد البلاد نفرح ليه. علاش هاد الحسد وهاد الكره؟ علاش؟ ما فهمتش. بعد ما درت foundation دابا غنستعمل هاد ال concealer هذا ديال Maybe Love ديال The Magic Concealer، من احسن ال concealer اللي استعملتهم تا هما، يعني من مورا Fit Me. هذا بالنسبة للبنات اللي عزيز عليهم يبان لهم هنايا بيض وفي نفس الوقت ما كيشققش لكم تحت العين، يعني زويون بزاف. ثالث جواب اللي هو التكبر. هاد الناس هادو اللي كيتكبروا اصلا ما عنديش معاهم انا. راه قال لك من تواضع لله رفعه. داك التكبر على والو، علاش غادي نتكبر اصلا؟ علاش غادي نتكبر؟ علاش غنتكبر بالسلامة؟ شكون انا باش انني نتكبر؟ غندير شوية هنايا concealer. انا ما كنحملش دوك الناس اللي كيكونوا متكبرين وما عرفتش حاسبين راسهم، يعني علاش هادشي كامل؟ علاش هادشي كامل؟ علاش هادشي كامل؟ المهم هذا من حتى شي brand، حيت اصلا سالا ليا ال bronzers، ما يعني ماشي شي brand باش انني، ولكن كيعجبني غنحط هنايا، كيعجبني ندير هكا شوية، ندير هنايا شوية، شفتوا هكا كريمي كيجي زويون. غنخدم هنايا النيف، كندير شوية ال contour بحال هكا. شوفوا الانسان اللي بدا يتكبر عليكم وبدا فهمتوا، راه الانسان المتكبر راه فحالو فحال النرجسي، تجاهلوه، حيت هو اصلا كيقلب على ال attention، وانتم من غتعطيو ديك ال attention مصيبة كحلة. ماشي باش ميكو على بنادم عطيوه شبر اتساع، اللي تكبر خليه يتكبر، فهمتوا؟ انسان بغى يتكبر خليه يتكبر وحده، حتى ما يلقى ما يدير ما يبقاش متكبر. نسيت ما حطيت شوية هنا، هنا شوية وهنا شوية. شوفوا اللون ديالو شحال زوين، يعني واخا ماشي brand ماشي بالضرورة انكم ديروا brand، شوفوا نتوما الحاجة اللي تكون يعني ماشي brand غالية، شوفوا الحاجة اللي نتوما عجباتكم. بالنسبة لل concealer البنات، ديما خليوه ينشف شي شويه. بالنسبة للناس اللي عندهم الهالات السوداء، خليو ال concealer ينشف شي شوية وعاد نبلانديه، ماشي انك تحطيه وتبلانديه، فهمتي؟ خصوصا البنات اللي كيكون عندهم هنايا تحت العين كيكون مغلوق، يعني عندهم الهالات، اللي كيكونوا عندهم الهالات السوداء. حتى انا كيكونوا عندي بعض المرات، حيت بالصهير ولا مثلا كنت عيانه، راه c'est normal غادي يكونوا عندك، فهمتوني؟ خليوه بلاتي ينشف وبلانديو. دابا ندوزو للعينين، وغادي نستعمل هاد ال palette اللي من Huda Beauty ديال nude، يعني واحد ال palette اللي كانت عندي قديمه، يعني ماشي شي حاجة جديده، حيت هي فيها من احسن الالوان اللي هما ترابيين، يعني من احسن هادو كنستعملهم بزاف. هانتو غنجيو هنا استعملت هاد الفرشة هاد اللي كتكون بحال هكا. حطوه في ال crease وانتوما هكا سيروا قدام، شفتوا بحال هكا، وخرجوه برا وبلاندي، ديروا بواحد الطريقة هكا اللي دائريه. ودابا غنستعملو حتى هنايا شي بحال هكا. شفتوا؟ ناخذ هذا اللون هذا، غناخذو وغادي نستخدمو على عيني في هاد نحطو هنا. شفتوا كي كيضوي؟ تقدروا تهزوه بصبعكم، من الاحسن الاصبع كيدير pigmentation اللي كتكون باينة بحال هكا. دابا غندوز للعين الثانية وغنرجع لكم. ثالث جواب كان اللي هو عدم الاحترام. صافي هنايا ملي ما كيبقاش ليه احترام ما بقى والو. احترام هو كلشي، احترام هو كلشي في هذه الحياة. ملي كتفقد الاحترام ديالك صافي تما كتفقد القيمة ديالك. داكشي باش البنات كنقول لكم ديروا قيمة لراسكم. اللي بغى يمشي يمشي، اللي بغى يجي مرحبا، اللي ما بغاش بسلامه. ما بقاوش تكبروا المواضيع صافي. انسان اللي ما يحترمنيش ويقدرني ما عندي ما ندير به. اللي ما يقدرك واللي ما يعطيك قيمة واللي ما يدير لك حساب ما عندك ما ديري به. فهمتوني؟ ديما ديري قيمة لراسك. ما عمرك تخلي انسان يفوت معاك الحدود ديال الاحترام. بالنسبة للماسكارا البنات، هذه احسن وحده ديال Essence، كتجيني احسن من هذه ديال Maybelline ديال High Sky، كتجيني هذه افضل وواعره بزاف. واعرة هي واعرة. بعض المرات انا كاع ما كنستعمل الرموش، كنستعملها غير هي، وانا اصلا ما عنديش الرموش، يعني انا واحد الانسانة اللي ما عنديش الرموش، ولكن عرفتي كي كترد لكم الرموش ديالكم واعرة. بالنسبة لل powder البنات، كنستعمل هذا ديال Laura Mercier ولا هذه ديال Essence، ديال من احسن ال powder هما هذا، لا يغنى عليهم. هذه 35 درهم، هذه كدير 400 درهم 500 درهم، ولكن هذه واعرة. ولكن هذه الا كنتي باغا تباني فلتر يعني تستاهل، واخا 400 درهم تستاهل. ولكن بالنسبة للناس اللي ما عندهمش هذه راه حتى هي قضية غلط. من احسن ال powder اللي تقدروا تستعملوه هذا. ندوزو للجواب ديال هاد البنت هذه. قالت لك الشخص اللي كيطمع فيا وانا بنت، مثلا كيقول ليها نخرجوا انت تخلصي، تيبقى يعرض راسو عليها، كان عارضك ولكن انت تخلصي. شوفوا هاد ال powder شحال واعرة. انسان كيتسناك تخرجي تخلصي عليه. انا بالنسبة لي الانسان اللي يطمع في بنت تخلص عليه هذا ماشي راجل، سمحوا لي، ولكن هذه هي الحقيقة. انسان انا الراجل كنعرفو ما يرضاش. الانسان هذا ما كيجينيش انا راجل نهائيا، وناقص رجوله، وفهمتوا شي حاجة ماشي هي هذيك. الراجل هو اللي يكون فيه النفس، الراجل ما يرضاش. الله يجعلو ما يكونش عنده يمشي يتسلفهم، ما يرضاش. فهمتوا؟ غنستعمل هاد ال blush هادي اللي من Sheglam، يعني Sweet Blush and Cheeks، من احسن ال blush ات اللي استعملتهم في حياتي. فيهم ثلاثة ديال ال shade. ناخذ هاد ال shade هذا غنحطو على يدي باش يخف، حيت راه قلت لكم pigmentation ديالو كثيرة بزاف. وغادي نحط دابا غنفيكسي الميك اب ديالي ديال هذا ديال فينسي. كنطلع شوية من ال line ديال فمي باش يجيش معيق، حيت راه كيبان في الواقع البنات. دابا غنستعمل ال lipstick ديال هذا ديال L'Oréal Paris. غنستخدم هاد ال lip gloss ديال من Avon. فيني باتشي فيت ميها Fenty اللي بغيت نقول Fenty Beauty ديال ريانا. فينتي شوفوا يا اختي، سالينا الميك اب ديالنا كيجي بحال هكا. شوفوا خفيف وزويون في نفس الوقت nude. دابا نحلو الشعر ديالنا. شنو الراي ديالكم في الميك اب ديال هذا النهار هذا؟ وكنتمنى انكم استفدتوا من هذا الفيديو هذا، ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. نقول لكم bye bye و bisou يات، وكنبغيكم بزاف، وتهلاو ليا في ريوسكم. Bye.